السلام عليكم، رجعت وياكم فيديو جديد. اليوم راح استضيف وياي مؤمل من قناة مؤمل حسين التحشيش. طبعا هو عنده قناة على اليوتيوب، هو YouTuber مثلي. طبعا حنسوي لهم تحدي انا وياه. تحدي العصاير، يشرب اربع باكيتات شربت بدقيقة ونص. طبعا استوي سويت المنبه ياته قدامكم، وانتظر لما يدق، وهسه حنبدا التحدي. طبعا هاي الكاس اللي واحد يسوي. وطبعا اكو غش صالح محمد صادق، لانه مؤمل اللي اشترى بطل. واحد، اثنين، ثلاثة. Go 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 go. مودي هسه متخلف علي. حدث تعادل، تعادل. متى يطب مال محمد صادق؟ مؤمل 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 مؤمل. فاز مؤمل. هل فاز؟ والاول لمؤمل، ومحمد صادق شكله راح يفشل بهذا التحدي. اذا محمد صادق ما عرف شلون يحط القصبة بالشربت، شلون راح يدبرها؟ طبعا هيك منبه الاخ بالمنبه. صار 15 دقيقة تحدي. اخ، مؤمل بالثالث والثالث. طبعا قبل ما تنتهي المباراة راح تجي لجنة التحكيم وتشوف انه اذا مكملين او غشاشين. وقال محمد صادق شربة واحد، والمؤمل ايضا شربة واحد. لا والله محمد صادق اثنين. اوه، مؤمل زهقت روحه. ها، لوين وصل؟ الرابع والطويل. الرابع والأخير. مؤمل فاز، مؤمل فاز. تقريبا. انتهى. انتهى الوقت. انتهى الوقت. والفايز اكيد. انتهى الوقت. اكيد. وهسه شباب وصلنا وياكم نهاية الفيديو. واول شي قبل ما نكمل راح نشوف يكذبون لو لا. هذا مين؟ لا، هذا ليس بالاخير ابو هذا مين؟ ها. فارغات ارسل. هذني اثنيناتهم ما بي. مؤمل فاز. ثلاثة ما بي، فانا فزت. ووصلنا. فاز بالتحدي. وصلنا وياكم الى نهاية الفيديو. وقف وقف، اكو عقاب لو لا؟ لا لا، ماكو عقاب. بعد شنو العقاب؟ بعد راحت. اتجعنا عليه. وصلنا وياكم نهاية الفيديو. اتمنى يعجبكم الفيديو. اذا عجبكم خلي like، واذا ما عجبك dislike. اتمنى يعجبكم الفيديو. وان شاء الله نقدم لكم دائما احسن مصور تحديات ما بعد وياه، وان شاء الله انا من استضيف بقناتي ونقدم احسن واحسن. وكان وصور وياكم وياكم. محمد صادق ومحمد. مع السلامة.